نعلن من الذي فاز بهذه الجائزة، جائزة قارئ العام تجربة الملتقى. الفائز سفيان البراق من المغرب. سفيان بعد انبلاج فجر يوم من أيام العزل الصحي الأولى، كنت أرقب المطر من شرفة البيت وهو ينهمر بحبور مختل، مخلفا رائحة التراب المنعشة التي تستقر في نياط القلب وتحرض السعادة على الإحاطة به. لا يمنع هذه اللحظة من كمالها إلا حضور الحزن الذي ولد عملاقا بعدما انحجرنا في البيوت، لأن وباء عاتيا ما ترك مكانا إلا واحتله، يبث الخوف في النفوس ويستنفر الأعصاب ويسعر مشاعر الحزن والسأم دون ما رأفة بالإنسان. عكفت على تأمل الحياة عكوف الناسك، أتشرب المعاني التي خالطت كل شيء في الكون. لا أعرف أكنت أقاوم الحزن بالتأمل أم أزداد بالتأمل حزنا، لكنني بقيت أتأمل وكومة من الأحزان تحاصرني والأفكار تتواثب في ذهني. مدت الحياة بلا أمل، وبدا أن الأمل وحده هو القادر على نصرة المرء إذ يواجه النوائب. ولكن أي أمل؟ من هذه الدوامة التي انغمرت فيها حياتي انبعث وميد أمل، لاح طوق نجاة انتشلني من الغرق في مشاعر اليأس والحبوط التي استولت علي وزجت بي في سراديب الخوف. تراءى لي ذلك الوميد حينما استشففت في الوباء فضائل عدة، أعلاها فضيلة العدل التي انضوى عليها وهو يوزع الخوف والخطر بالتساوي، غير مميز بين غارف من الأبهة والترف وغارق في المشقة والإملاق. نعم، أقام الوباء العدل لكن على أقصى نحو ممكن. ومن حسناته أيضا أنه حل علينا وقد اهترأت الوشائج بين الناس فلا يتزاورون إلا لماما، بل لقد حل علينا بعدما أوشكت الأواصر أن تتلاشى بين أفراد البيت الواحد، إذ يختفي كل وراء شاشته معزولا في عالمه. وجاء الوباء حلا ناجعا لهذه المعضلة بما رتق من فتوق بين الناس أحدثتها التقنية وما يقترن بها. ومن فضائله أنه أرجع إلى الطبيعة حقوقها المهضومة ونضرتها المفقودة فور أن حبس الإنسان فكفه عن غيه وكف عن الطبيعة بطش يده. وحتى وهو يشل عجلة الحياة كانت للوباء يده البيضاء، فقد أوقف المتاهات التي درجت على استنزاف الوقت قبله، فانتبهنا إلى قيمة الزمن بحسبانه رأس مال لا يعوض، وبتنا وجها لوجه أمام حقيقة أننا كنا من قبل نسرف في تبديد الوقت وكأنه بلا قيمة، بيد أن صروف الزمن ردت له هيبته المسلوبة. فانتبهنا إلى أن علينا استغلال كنز الزمن المتاح لنا بملء الوقت بالنافع من الأشياء لنا ولمن حولنا. عن نفسي وجدت هذا الوقت الفسيح يمتلئ من تلقاء ذاته، ففي تلك الفترة الحرجة لذت بالكتب أركن إلى ردهاتها، فتنهال الأفكار علي وتقع في رأسي وقوع قطرات المطر على البرك تبدد ركودها. بدت الأفكار تسيل عواطفي ميدادا وتحيلها كلمات تتجلى أمام عيني على بياض الورق. وكم حدثتني نفسي، هل يأتي يوم وأنضم بورقات هذه إلى زمرة من أساطين الأدب كان لهم في الجوائح إلهام لكتابة أعمال عظيمة منحتهم المعنى وقت انعدام المعنى؟ وهل إلى معنى الحياة سبيل إلا الكتابة؟ وبالرغم من كل هذه النعم المحمولة على أجنحة الوباء، كنت أرى الناس يسقطون صرعى في كل بقعة من بقاع الأرض، فما كان من مهرب دون التفكير في الموت الذي تكاثرت ملامحه وفرضت علي التفكير فيه. عسى ندفع عن نفسي الخوف وأشيعه دون طقوس. فكرت جديا في هذا اللغز الوجودي الذي حير الإنسان ولم يجب عنه في جميع الأحوال والظروف، بل ظل مستسلما ومأسورا أمامه،
اكتويت بسؤال الموت طوال فترة الانحجار، لا يبرح عقلي إلا عندما أفتعل السهو. وأخيرا اكتشفت بعد لأي ومكابدة أن التشبث بالعمل كفيل بدحر هاجس الموت، بل هو نصر للحياة. وحده العمل الجاد والنافع يرشدنا في خطواتنا نحو النهاية لنقابل الموت ونحن مرفوعو الرأس، شأن من يعلمون أنهم انتصروا عليه في كل يوم من حياتهم عاشوه وهم يعملون لدنياهم كمن سيعيشون أبدا، ولآخرتهم كمن سيموتون غدا. شكرا يا سفيان من المغرب.